Bon, c'est un ancien le site officiel de l'Organisation mondiale de la santé, le World Health Organization. أنا اللي شو درنا في bon في الكورونا pour votre information le site كاين سميت l'Organisation mondiale de la santé نسيت كيسكلفن سوينا انا دومين لا سونتي دي الدنيا مرة فهمتي دونك كان الشمال السيتا كنسنا نزار شو درنا لها في الكورونا فيروس كيو فوالا دونك فوالا Organisation mondiale de la santé qui référendum لا بغا نتفكر يعني نتعاونوا زمر نسكليك هذايا نخدموا يعني نتعاونوا سوينا منظمرض ذاكي question fréquente sur la maladie à coronavirus 2019 na Covid-19 فورا الشمار ذاكي Covid-19 ذاكي نولي ذا شو درنا بروبو دو كورونا فيروس ذاكي بون دونك يتسمحوا شويه لا كونيكسيون تقدر شي طوح دونك يفو باسيونتي ان بتي بو دونك ثاني تيليشارجي نرجو شي طوح فوالا فوالا دونك نشم لي كيستيون فريكونت باج داكي سيتياسيون دورجونس سانيتير سباش مالادي داكي غنشم كاس كان كوفيد كاس كان كورونا فيروس دا شوت الكورونا فيروس مزوار يتفهمن دا شوت لي كورونا فيروس forment une vaste famille de virus qui peuvent être pathogènes chez l'homme et chez l'animal. إيش قارن لي كورونا فيروس د لا فامي القرث العائله ديال السقارس العرب سي فامي اش قارن زمر اكن تزمر تلحو يا رمضان زمر تلحو يا لانيمال الحيوان بعد ذاك شو كنا داينا on sait que chez l'être humain plusieurs coronavirus peuvent entraîner des infections respiratoires dont les manifestations vont du simple rhume à des maladies plus graves comme le syndrome respiratoire de Moyen-Orient. اش قال نظرة باللي ما ثاني الحون يا ليطري ما يا أمذان اش قال بليزيور كورونا فيروس تصلي كورونا فيروس تصلي فيروس كيما لا فامي كي الكورونا فيروس يدي خلقنا بروبليم ونفس يعني مذان يتزمر هذا ينفس يزمر هذا ريسبيري من بعد يقارن دون لي مانيفيستاسيون فون دو سامبل روم يعني لان سي عندكم سي السامبل يعني حاجه يعني سكوحو كي خفيفا حما اللي كان قرار دي مالادي بلي قرار يعني الهلاشات مقرن بلي قرار كوم لو سيندروم ريسبيراتوار دو موين اوريون من دي ظهرن دي الموين اوريون en 2012 de l'Arabie Saoudite ظهرت الهلاشات سميس le MERS سميس le MERS c'est en anglais par rapport au Moyen-Orient bien sûr من بعد bon وين الحد سيقولهم il a été transmis à l'être humain سيقولهم à l'être humain وكي سميت لو ميرس ظهرت l'Arabie Saoudite en 2012 normalement c'est en 2012 من بعد et le syndrome respiratoire aigu sévère SRAS من بعد إلا بغينا لا فامي كي توجو الكورونا فيروس إلا وين ظهر سميت لو SRAS كي ظهرت en Chine toujours en Chine c'était en 2001 ظهر من بعد bon en 2001 من بعد il a été déclaré comme une épidémie en 2000 non en 2002 il a été déclaré comme une épidémie en 2003 يعني en 2003 il a été propagé de la Chine للحام اسمه لو سراس لان داغينا تصلي غادي يجنغا تصي يخدم براسك كما كاين يدي ظهر في رايك كي
ذا شو واكي سي اون بون واكي نتورا سي اون بونديمي يعني الحياة ديال الموند ونا سي اون بيديمي الحكم ديال الجهه يعني لاشين تو من بعد غنخلص بعد يحبس من بعد قال لو ديرني كورونا فيروس كي ا été découvert et le responsable de la maladie de à coronavirus 2019 كوفيد 19 وين كان كارو دي ظهر ولكن تورا ولكن سي تورا سميت لو كوفيد 19 وكيس اين انا نسفهم داكي لا فامي كاين الكورونا فيروس لا فامي الكورونا فيروس لو مارس لو ساراس لو كوفيد 19 كي كيتسيا شي دوله من بعد شو كنا داكي كاسكو لو كوفيد 19 دا شو الكوفيد 19 وكي يعني نتورا le Covid-19 est la maladie infectieuse causée par le dernier coronavirus qui a été découverte. Bon, le Covid-19 c'est une maladie infectieuse. C'est le coronavirus de l'Arabie Saoudite, le mercenaire. Qui a été découvert. Ce nouveau virus et cette maladie étaient inconnus avant l'apparition de la flambée à Wuhan. قارناك ناناك داكي سوا سنارو قبل تخدم التير ديال وهنا تلحويا كي ديال لاشين عندك تظهر لا بريمير فوا افون سوا سنارا افون اكزيستيرا من بعد هي شو شنان quels sont les symptômes de la COVID-19 نكوني دواكي كي نوز انتيريس بوكو بلوس دا شو لي سيمبتوم دو كوفيد 19 لا مالادي دا شو يعني استعرف قانص الاعراض شو شاد يظهرون فيك باش تفقد بلي كتسياد الكوفيد 19 لي سيمبتوم لي بلو كورون دو لا كوفيد 19 سون لا فيير الحاجه تاع مزواروث سي لا فيير يعني كتطف ثوله باش تظهر بلي كتسياد الكوفيد 19 كاينه الكورونا هي تحس ديما نيك تسير ثوله مليح ديك الحاجه تاع مزواروث لا فاتيك تحس ديما تعيط فشل تعيط غليت فيك فشل تو كي لا دوزيام دي شوز من بعد ينطو ساش لما تسقحو بلاش تسقحو مي ساشي بلاش شو يلان قور يعني فوالا certains patients présentent des douleurs لان ايموضان تفض سميس العظام نسنك وتنتقراح نتفض سميس ذي حسيمه نس الكوريس كنت تتقراح لكن باللي تفقد بلي كمساكين مسد له هذه تيجيش بون ماشي وين تتقراح العظام يسمع شو صافي دير يسال على كي مي لا بليبار كتكماسي تساولا ذاكو تسقحوض ولا شي دي تدون من بعد باسيون بريون دو دولور داغينا ان كونجيستيون نازال يعني نزاني تفض بوشان اني كولمون نازال داغينا زمات كين داغيني زمات تفض سرحن حاشاكم نزاني تفض سرحن Ces symptômes sont généralement bénins et apparaissent de manière progressive. تم زوارو لي سيمبتوم كي يعني اعراض كيستعرض دابا اذا مزواد ظهروا فلاك بليك شغل خفيفي سينا راه دينا بون بيني من بعد تسنانو شويه تسيمغورو شويه تسيمغورو تبيني شويه ديك certaines personnes bien qu'infectées ne présentent aucun symptôme ils se sentent bien لان دي يموضان ويدي هلشين تفسان الكوفيد 19 كاين الكورونا كاين مي تفضل سير شد يظهرون في اللسن نورمال سينا اوكين سيمبتوم شو يظهرون في اللسن تحسن ايمان سم بيا هنا غورسن بيا شو يلان مي تفضل سين داخل الكورنسن bien qu'infectés ne présentent aucun symptôme et se sentent bien. La plupart, environ 80% des personnes guérissent sans avoir besoin de traitement particulier. C'est très intéressant. Car la plupart, environ 80% des personnes guérissent sans besoin de traitement particulier. Car 80% des la maladie تصفض حدا بلا ما نبقى نروح نهار الطبيب بلا ما
بلا ما تاخذ ميم با سوان الدوانه على حاجه، تاخذ صغور ربي حلال نورمال. دايور لو اين حلال سي لا لا كي سي بارابور ا سيني مثلا اين حلال بوكو بليس تسمى دير 80% حلال ديال الموند اونتي الموند اونتي تلحقوا جو بونس 2000 مور ديال الموند mais par rapport à ces Nihlan, il a dépassé 80 000. Donc, il y a plus. Donc, c'est une bonne nouvelle. Environ une personne sur 6 contracte la maladie présente des symptômes plus graves. Nana يون لاعب سيستة اللي chaque يون سيستة تصافض يسان دي سيمبتوم بلي جراف. تصافض إذا ظهرت فلس يعني يفند فلس جراف لا شي يفند فلس مليح. Notamment une dyspnée qui est bon. Les personnes âgées et celles qui ont d'autres problèmes de santé. Les personnes âgées وجان يعني في دي طهر مليح على شي كي نصفد ويد لي بيرسون زاجي تصفد مقريت ديال العمر نا غتصفد لي بيرسون زاجي نا ويد ديجا تصفد على شي انسان دي مالادي ديجا تصفد بون دي مالادي كاردياك كنا تصفد سان ديابيت ناسان دي الهلاشات ويا تصفد وجان كي طهرت في السن مليح الهلاشات. En bas, en plus de risque de présenter des symptômes graves, toute personne qui a de la fièvre, qui tousse et qui a des difficultés à respirer doit consulter un médecin. En plus de ces risques-là, chaque يوم ولا يمانيس بلي كيسان ثولة يسان مشي الدنيا حاشاك يسقوحو الطاس تفضل يا دي ديفيكولتي سميتي سان بروبليم ما ينفس يتحسن صافا با تحسن يزمر غادي ينفس بيان قاني لا قادر يروح هاد كونسلتي الميدسان غادي يروح على الطبيب هادي هو لي طبيب. كومون لا كوفيد 19 سو بروباج مش لا كوفيد 19 كي مشات تسبروباجي مشات الحوم. La COVID-19 est transmise par des personnes porteuses de virus. قالنا شي لا كوفيد 19 كي ترونسميتي يعني ترونسميت تلحو سي لعبة ديجا يسان لهلا كي عرفت ديجا سان باريت سنتاض انت ويا فوالا porteuse du virus. La maladie peut se transmettre d'une personne à d'autres par le biais de gouttelettes respiratoires expulsées par le nez. نانا ذاكي يزمر لا مالادي كي سميت اتنطط سي لاف داروايا par le biais de la gouttelette respiratoire. يعني اللي حاشاكم ما تنفس ذاك ناشو ما تهضر الحاجه سوفو دي غوت دي تدون تيمي قوا تدون ما تهضر ناشو بعد ما يلا حوزان تلعب ذوايا اكسبريسي بار لو ني سوا بون سفونت سي حاشاكم سي بانزارن سي كوموش ما تسقوحو تتعطسو من بعد ما يلحوز كي بوف سو روتروفي سور دو زوبجي ما يلا صداد دي مقوايا كي ما فاصلنا الحاجه توشاضيس الطابله توشاضيس نكوارسي توشاضيس حاجه من بعد بون لي سور فاس ديبون تا بورسا ديبون حاجه كي الحوايج autour de la personne en question. Bon, lorsqu'une personne tousse au terme, ces gouttelettes peuvent se retrouver dans des objets. Okay. On peut alors contracter le... Mais il a touché à chine, il a touché à la هكيا أكيد ينطل صار بارا سيستم قوانيو أكيد ينطل على هكيا. Ça veut dire من بعد داكي شفنا on peut alors contracter le Covid-19 si on touche ces objets. Voilà, ما touche على الحوايج هكيا أكيد ينطل. Aussi surface, des surfaces et tout. Et si on se touche ensuite les yeux. Mais là par exemple touche هاد الحوايج كي وين يعصنك اللي جد مقواينس جد مقوى وين ديجا يهلك اللي يعص
من بعد الشيني توشاض الحاجة من بعد توشاض لنيك ناس توشاض قموشي ناس توشاض الحاجة الفيزاجي يعني فاش تاكي توجو قارناش إلا قارنت تشاض قادوميش وقبل السيرفو توجور مالا باش تستوشاض قادوميش ما تفضل الحاجة ناشو الحاجة مزواد يلقى واحد السيرفو سوا مانوك الصابون من بعد بون تروح تستوشاض قادوميش نورمال با دو سوسي باسكو si on touche ces objets, il est également possible de contracter la Covid-19 en inhalant des gouttelettes d'une personne malade qui vient de tousser ou d'éternuer. نانا نزمر نتفلح على كي le Covid-19 هكي مي لا ديريكت باغ اكزومبل سي لا بيرسون اللي ونا يهلكنا كني ديرس باغ اكزومبل يحوز اكيد ديريكت تنفس شنو نفس هنا هني سميت ديما قوانين نستشمل تاك على داخل صدق تنفس طنطنا على الحاجه تتفضل هنا هاكي شغل تتفضل هذه هي سي بوركوا لي امبورطون دو سو تونير à plus d'un mètre d'une personne malade توجور اش قارنا فاش كيلاق توجور تسجد او موال متر غير شي كود لا بده هذيك من بعد بون يش قارن l'OMS examine des travaux de recherche en cours de la manière dont la Covid-19 se propage et elle continue à communiquer les résultats actualisés. لكن بون قارن l'OMS l'Organisation mondiale de la santé قارناش سنة تيكزاميني لي طرافو دو ريشيرش لي طرافو يعني دي ريشيرش خمن دي طبات تو دي بيولوجيست تو قالنا تسال مازال تيكزاميني لي طرافونسون من بعد فيك لي ريزولطا ما بدوش لي ريزولطا تيدفك شدنا لي الطبات كي شدنا لي ريشيرش كي تو قالنا كي les communiquer est-il transmis par le voie aérienne داكي شو كنا le virus responsable de la Covid-19 est-il transmissible par voie aérienne قالنا est-ce que le Covid-19 كي يلحون البحري ديال les études menées à ce jour semblent indiquer que le virus responsable de la Covid-19 est principalement transmissible par le contact avec les gouttelettes respiratoires. ناناش لي زيتود داك خدمنا كليا امي تسور امي البثاكين كذا تهضر هكاكي ناناش بلي que le virus est responsable de la Covid-19 et principalement ناناش الكوفيد 19 هكي يترونسميتي كان سيناتي الحياه هذاك بحالي ديال الكذب يترونسميتي ماث مقواي كيون هكا هذه مقوا يا وين يهلشين وكد وين يصحان مالي وين يهلش يا ضصنا الحاجه جات مقواني سينا دي تساونا فيروس هذه الحوغه لي فادويه plutôt que par la voie aérienne. Voilà la réponse à la question précédente, comment le Covid-19 se propage-t-il. يعني قالوا ما قلت ديجا نهضر دابا نشتكي نهضروا ديجا فنشتكي les questions de mesure. Peut-on contracter la Covid-19 au contact d'une personne qui ne présente aucun symptôme. أنا كمان زمرا نطفلها لكن كيما إلا اللي يسير اللي ظهر فلاس يعني وشنا صاش اللي ظهر فلاس لي سامبتوم بلي كيسالها لك اسكو نكون زعما نطف la maladie se propage principalement par la gouttelette respiratoire لأن بون الحوس تسمي قوايا كيس ما دارتي وانا حاشاكم ثيسو الساف حاشاكم مخلول لا تسمي قوا تدون تسمي قوا كي الحول هنايا expulsé par la personne qui tousse ما دارتي وانا دي السفا هنا le risque de contracter la Covid-19 au contact d'une personne qui ne présente aucun symptôme est très faible. ناناش لاف ذو نساير يعني مش عاد نضا يدي ظهيرة راه فلاس لهلا شاكي وثارس كي ضرا مليح تتفض
تفضل لا مالادي ميم سي تفضل انت بالك اهلك مي ليس دي ضيرة فلاس مليح نعيشو تسيضر مليح لي ريسك بلي كي دينطو. Cependant, beaucoup de personnes atteintes ne présentent que des symptômes discrets. هذا كي قارن تصل لي هذا يجهلكن مي سي انا راه دي شو دي ضرب فلاس se présente pas des symptômes il se présente des symptômes discrets يعني lâche les symptômes. C'est particulièrement vrai au premier stade de la maladie. Il est donc possible de contracter le Covid-19 au contact d'une personne qui n'a, par exemple, qu'une toux légère. Il est donc possible de contracter le Covid-19 au contact d'une personne qui n'a, par exemple, qu'une toux légère, mais qui ne se sent pas malade. Bon, لكن أنا شي زمرات تفض مالية ونسيانة أسقوحو كي تفض أسقوحو مي سيارة دينا مليحة يسقوحو يالا مليحنا على الحاجز مي ne se sont pas malades. وين زعما كي دي سنتو Par exemple, l'OMS examine les recherches des travaux de recherche en cours sur le délai de transmission de Covid-19 et elle continuera à communiquer des résultats actualisés. أنا إذا كي مازالت تخدم تيكزاميني لي ريشيرش أنا كان بعد دينيهم إلا واش قلنا. Bon, j'espère j'ai répondu à quelques questions concernant le Covid-19. Bon, le site c'est le site de l'Organisation mondiale de la santé. Les maladies qui la santé dans le monde donc les données marrant. Donc voilà, on a essayé de répondre à quelques questions. المحاضرة toujours إلا قلنا مدنا ذي حذر إلا ثير ذي فسن إلا انتخارثي وين سميس باسكو شوالكي والله ما تسقسيها والله ما تسقسيها دايور سوالي ما شحال دي ميدسان سوالي ما شحال دي لي يعني كي سون دون لو دومين زران دا شوي لان ما يجيني ميدسان ما يدي خما اون فيديو على حاجه شيني فوالا شيني كيهضر ربي ونانا كيهضر ربي قمك خاميش والحيارة انا راه روحو سيركوليارة باسكو شيني تساونا فيروس كي دي بروباجي باسكو فيروس هاكي الا كتزور ميوت الحاجه بليك افيروس هاكي ما الا ياشار قمذان ما الا ياشار يتفروخ عند نظام يزمر هذه فروخ عند نظام بارامذان صافي دير ما يشمر داخل بومذان اما يتصفروخ يخلق دي مليار دي فيروس وايض دي لي سيلول ما يشمل لي سيلول بومذان يخلق دي مليار دي فيروس وايض دونك ما يلا يوفيرا غندايشن يوفيرا غنداياش إزميرا ميم سي غادي يطوح ذو صغار وناغ ذي الزاج ناغ جو نسي با كيني مي دياش إزميرا دياش باسو ماين مي إزميرا هادي نو بليس كو سا هادي يمث فهمني مي ما يكشم سامدان دينا سي بون يوفا يمانيس فهمني دونك باش نحبس فيروس كي يتفرورو خيرا يتسنارني يارا إلا كل يوم ذي قيم الخامس يتفغارا تروحو يا راه ندا النظام تروحو يا راه باغ اكزومبل شيني تزدغ دي تيزي وزو تروحو يا راه سميس تروحو يا الجينا تروحو يا تندا النظام تروحو قيم خامي ديجا كون سي لي مويان اون با دي مويان الا كتفهم نشتكي ونسارا لي مويان فهمتي دونك سي داينا إلا نيطواياج إلا سميس أمذان هادي حذري مانيس نيطواييت الحاجة تطفل حاجة نيطواييت جو نسي با كيني سير دي فاسنيك شاك فوا تطفل حاجة روح سير دي فاسنيك بون تطفل إسيي باغينا سيا أو ماكسيموم تتوشي راه قادوميش
يستوشي راه قادو ماشي ماكسيموم ايفيتي ذاكي نكيني بيرسونالمون افون ودينا صح شاك سيكوند تستوشي هكا قادو ميوتو ميثورا جيسي ماكسيموم تستوشي راه قادو ميو باسكو اسمع الحال توشي على حاجه سنة مالادي كي التوشي قادو ميو صافي دير جو في ترونسميت سيت مالادي من بعد خاص باينه تلاق فاسني كان باينه لا مالادي كي تلاق فاسني كان بون ساعه 10 مينوت 15 مينوت سي بون تسمى مي ما الا ثلاثه توشا قادو مي ايتو فينا تشمار داخل ابار سي بون تفروغ داخل بعد سا ديبون انت وزهرك دونك ذاك الساعه تديني الفو لاق المحاضره مليح ماشي تقصيها نتوالي الطباخ شحال هاي كي توصينا نتوالي شي ضارون ديال الايطاليان نتوالي شي ضارون ديال الاسباني سميت ديال لاشين نتوالي شحال يموتن شحال يناف نبغي غير نوض لي حاله مثينا باسكو نكون نزميرارها الا كتظن بلي نكون نزميرارها تسواني مطبخ رواندا شتكي انا الماتيريال انا راه ريان تسمى زبالات نفصل تروح على السبيطار ولا شي الاكسجين ولا شي شيء يخدم تسمى كي جات تمضل سي بون فهمتي في مورا يساند دي موايا نساند كلش توالي نسيد هنا نشكين ليطالي انا الطلب ديال لاشين انا تستاون لاشين سميس بون تستاون سميس راه في دوموند ليد سي لا روسي باش تستاون صافي دي ماشي الحاجه تقسيها فهمتي نكون يوفانا ربي نكون زميره نقيم كمكاننا نقيم كمكاننا ديجا الحكومه الدوله ناس سواليم يسون فيش دو نو يصندوق الماء عند اش كيخدمنا كيكي ها اش كيخدم الشابين مسكين يتناضحن الشابين كيفاحن ندد ناكل مليار ندد ها انا ندد تاكل لي زاسوسياسيون تغني بالا زعما اش قارن بلي تيقلا سميس بون دي زاسوسياسيون دو سميس دون لو كادر هيمانيتير كلها كما لا كارباسون روج الجيريان ندد وكان يتياون ليبين وكان يتياون هنا ها تيمور النظام ندد سيدي مليار صارف ندير نظن نكون والله ما تبقى يسندل معنا والله ما تبقى يسندل معنا ذينا والله ما نكون سي اون في با نو تراكت ما الا نخدم ما راهش الا فلانا اون في با دي زاكسيون نو ميم باش نحاذري منا والله العظيم نغليت تسنطالن سينا ثاقي قانا كي تسنطالن سو بوكلا امضي الا كنحاذرت الا كنحاذرت خاص شي تصحاض ولا ضمانيش تصحاض نتبقوا لا يمانيش إما تداو تسخاميش لا فافاش لا يماش لا خويا شي هلاش لا ولد ماش تهلاش لا تمقل ذاك اللي هذا كي تمقل يماش ما تصحاضش شيني فهم مقل الجيرانيش مقل ايفيتي ماشي تسقسيها والله ما تسقسيها راه مثلا والله العظيم ما تسقسيها الا كنسيت ماكسيموم نحذرت هذه دينا هكيا وطنا هكيا من بعد اسبيرون كلشي غادي يوصل باسكو باش غادي بون الفاكسان مازال من باش وقالنا شي قال الا الفاكسان الحاجه هنا غير الدواء ولاش الدواء ولاش الفاكسان مازال او موا اناني تاكي لو مينيموم الا قيناني باش تشوف انا فاكسان دونك المحاضره كان ذاك هو ازمه وتديني دي فكر ربي عيني العام جاو لهنا